بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم هنتكلم عن Partial Properties in Binary Solutions Binary Solutions هنا عندي 2 components بس في المكشر فدي بتسهل شوية بادر مكبكتك بSigma ويكون السigma وصل حد N رقم كبير نتكلم على بس نترمين في السigma دول عشان نجيب Partial Molar Property كنا نستخدم التفاضل بتاع N M بالنسبة N I constant Z B بالنسبة لل Binary Solutions في طريقة أسهل بدلا ما أعمل التفاضل ده أعمل التفاضل تاني أسهل شوي هنشوفه زي نجيبه لما طبق Summability Relation اللي بكلمنا عليها مرة الجاية الProperty بتاع المكشر بيساوي مجموع الProperty مجموع X1 M1 زي M1 زي X2 M2 دي Summability Relation طيب لو فضلت دي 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 świe سوف نجيب جبس دهم كانوا بطلن إن دي كتب تساوي زي في سيجما فبالتالي دي زي دي بالسبب زير هيروك نندل مع بعض يعني دي ام هتسابي ام واحد بار في دي اكس واحد زائد ام ادي مفروضة ام اثنين في دي اكس واحد زائد ام اثنين بار في دي اكس واحد انا كانت الك样 انا تعرفها ان اضع الكبير بين ال اكس واحد لان اثنين ان ان اكس واحد زائد اكس اثنين بساوي واحد يمكن ان دي اكس واحدك ساوي نقص Lux او ان دي اكس واحد زائد دي اكس اثنين بساوي 0ه تمام طيب فممكن اعرض هنا عشيل x2 وحط مكانة dx1 فعليه ايه دي ام فتساوي m1.dx1 نعز m2.bar طيب دي عندي لو اسمت على dx1 فعليه دي ام على dx1 تساوي m1.bar نعز m2.bar طيب كوي ساوي وانا عندي الام الام هنا اعرف الام بتساوي ايه فانا عايز في الاخر اوصل الام 1.bar بتساوي الحاجة عايز اشير ام 2.bar فعشان يصير ام 2.bar هضرب المعادلة دي في x2 وعلينا زود المعادلتين على بعض. هضربها في x2 هتبقى x2 x2 بار هزود دي على دي فعلى الترمي ده هيرغم على الترمي ده هيعاندي عالطرف الشمال m plus x2 في dm على dx1 وعلى الطرف اليمين x1 plus x2 مضروبة في m1.bar x1 plus x2 طبعا عافيناك 1 فبتالي m1.bar فبتالي احنا وصلنا نقل وبتساوي m plus x2 في dm على dx1 بس انا ممكن اجيب partial molar property بتاع binary solution من التفاطل بالنسبة ل مش لازم اجيبها بالتفاطل بالنسبة بالنسبة ساعات كتيرة بيبقى اثر ان انا اعمل التفاطل ده فلو عملت التفاطل ده خلص هتربى فكس اتنين وهيزا هدع على m نفسها وممكن برضو اعمل اجيب m2 bar هتساوي m plus x minus x1 x1 في dm على dx1 ده كده اجيبت m1 bar و m2 bar من غير ما افضل بالنسبة ل number of moles هنا فضلت بالنسبة للcomposition اللي هو بيكون اثر شوية طيب خلينا نشوف الرسمة لو هده سامت m مع x واشوف partial molar property وضعها ببقى م طيب ان هنا نسمت function m بتتغير مع x1 x1 هنا ب zero كان في m لها بقيمة معينة لما كان عندي pure component 2 وهنا pure component 1 كان m لها بقيمة معينة وعند اي حاجة x1 أي concentration أو m fraction x1 في النصف ممكن اعمل كده واجيب قيمة m تمام؟ السلوب السلوب عند النقطة دي x1 خلينا نعمل السلوب كده أولي السلوب ده هو D أم على dx1 عند نقطة x1 طبعا انه هو ده بيعتمد على any x1 تدخدها فبالتالي السلوب ده دايما function في x1 طيب خلينا اسمي نقطة دي i1 فاسمي نقطة دي تقاطع السلوب مع y axis عند x1 0 x1 وخلينا اشوف السلوب ده بيساوي ايه السلوب ممكن اخده من حتتين ممكن اخده من هنا كده فبالتالي الفرق ده ما بين هنا وهنا عند ال y اللي هو m minus i2 على المسافة بتاعة ال x اللي هي x1 دي بتساوي السلوب دي m على dx1 وممكن اخد السلوب من كل المسلس ده كل المسلس ده المسافة في ال y هتبقى i1 minus i2 على d اللي هي كلها واحد بتساوي السلوب خلينا نشوف اول واحدة كده نجيب نجيب i2 في طرف i2 هتساوي هتبقى دروق دي ناحية تانية هتبقى تطلق سوي m minus x1 dm على dx1 وقرنه دي بهنا m m minus x1 فdm على dx1 فالi2 دي هي هي m bar 2 فd بتساوي m bar 2 والتانية برضو لو هتبقى i2 هنا هنا وجبت i1 هتطلع m plus x2 dm على dx1 معناها دي بتساوي m1 bar يعني d هي هي m1 bar ويبقى انا على الرسمة لو عندي رسمة ما بين m و x اقدر رجيب partial molar property ادي partial molar property هنا و partial molar property هنا طبعا partial molar property بتعتمر على كونة x لو انا خدت x هنا وعملت slope هتطلع هنا دي ادي واحدة partial molar property m2 وهنا واحدة partial molar property m1 فالرسمة كده بقدر اعرف مكان partial molar property اطلعها بسهولة على الرسمة لو وصلت ان انا عملت السلوب ده عند x1 بتساوي 0 فبيطلع لي حاجة عاملة كده النقطة دي هي طبعا m1 bar بس دي نقطة خاصة بيسميها m1 bar عند infinite dilution m1 bar infinite dilution معناها ان دي partial molar property اللي هي m1 bar add x1 بتساوي 0 infinite dilution يعني متخفف جدا لدرجة مكانة الانهانية وصل ل0 حتى لو x1 بتساوي 0 ليه partial molar property معنا الاول نقطة تزودها هتزود القيمة ال property بالمقدار ده اللي هي m1 bar add infinite dilution ونفس الكلام العكس لو انا جيت هنا عند x1 بتساوي 1 يعني x2 بتساوي 0 وعملت slope هوصل لنقطة هنا دي تمثل m2 bar add infinite dilution شكرا شكرا